السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة بروفيدني للتعلم. دائما مواصلين في تحليل الفصل الثالث لو شابيتر 3 من لا بواط اميرفي. وصلنا لان ايفينمون كي اوسي امبورطون، حدث مهم كذلك، وهو l'achat de la lampe à pétrole. Alors on commence. Ma mère alluma une énorme bougie fichée dans un chandelier de cuivre. Ma mère, ديالي هنا تنهضروا على لاله زبيده، alluma شعلات واحد énorme بوجي، شمعة كبيرة اللي كانت محطوطة في واحد شوندولي تنقولوا حنا بالدارجة ديالتنا الحسكة، هذيك اللي تيحطوا فيها الناس القدام كانوا تيحطوا فيها الشمع، de cuivre ديال النحاس. Ce soir, la chambre de Fatma al-Bziouia brillait d'un éclat inaccoutumé. هذا المساء لا شامبر، الغرفة ديال فاطمة البزيوية، حنا سنعرفوا أن فاطمة البزيوية كتكون في الميم إيطاج اللي ساكنة فيه لا فامي دو ناراتور، اللي هما لاله زبيدة المعلم على السلام وسيدي محمد، ساكنين في نفس الإيطاج. ألوغ لا شامبر ديال فاطمة البزيوية elle brillait، كتلمع بواحد الإكلا، واحد الضوء inaccoutumé غير معتاد. ما mère s'en aperçut، لاحظته. Alors هاد اون هادي il remplace هاديك الإكلا اون هادي. sans quitter sa place، بلا ما تغادر المكان ديالها، يعني بقات في لا شومبر ديالها. elle interpella notre voisine، عيطات على notre voisine اللي هي فاطمة البزيوية. فاطمة، tu célèbres un mariage؟ pourquoi fais-tu brûler plusieurs bougies؟ فاطمة، واش تتحتفلي بشي عرس؟ ان مارياج، حنا تنعرفوا ان في المارياج هو اللي تيكون فيه الضوء كتير، تكونوا شاعلين فيه بزاف ديال الشموع ولا مضويين بزاف. pourquoi fais-tu brûler، علاش شعلتي بزاف ديال لي بوجي ديال الشمع؟ que dis-tu، شنو قلتي؟ une lampe، lampe مصباح. attends j'arrive، انا جايه، تسناي. ma mère se leva, se dirigea vers la pièce d'en face. الام ديالي ناضت واتجهت لهذيك لا بيس اللي هي لا بيس ديال فاطمه البزيويه. جو لا سويفي، جو اللي هو سيدي محمد، لا اللي هي لاله زبيده، تبعتها. او merveille، au centre du mur une lampe à pétrole était accrochée. هنا شافوا في الوسط ديال، في المركز الوسط ديال الحيط كاينه اون لامب مصباح، لامب ا بترول était accrochée، معلق. une flamme blanche et paisible dansait imperceptiblement dans un verre en forme de clarinette. دونك لاحظوا معايا هنا هاد لا فراز فيها جوج ديال لي فيغور دو ستيل. اول حاجه بالنسبه للكلمات اللي ماركيتهم بالحمر، هاد الكلمات يدخلوا في لو شون ليكسيكال ديال لا لوميير، ديال الضوء، ياك؟ بالنسبه للفيغور دو ستيل الاولى اللي هي لا بيرسونيفيكاسيون، وبانت عندنا في لو فيرب دونسي، قلنا اون فلام، واحد الشعله بيضاء كترقص. هنا شكون اللي تيرقص؟ هو الانسان. دونك خديت الكاليتي ديال الانسان وعطيتها لهداك لوبجي. دخلنا في لا بيرسونيفيكاسيون، وعندنا عاوتاني لا كومباريزون، ولوتي هي اون فورم دو، على شكل. هاد اون فورم دو سي ان اوتي دو كومباريزون. دونك حاولوا تجمعوا كاع لي زوتي دو كومباريزون باش ما تهربش لكم هذيك لا فراز، لا فيغور دو ستيل. Alors en forme de clarinette، clarinette اللي هي ان انسترومون دو ميوزيك، أداة ديال الموسيقى. هنا شبه هذيك لا فلام، هذيك لا لامب بالشكل ديالها بحال لا كلارينيت. une glace placée derrière intensifier la lumière، واحد المرآة حاطينها من ورا هذيك لا لامب، هذيك الفلام، هذيك الشعله، شنو كدير؟ كتقوي هذيك لا لوميير، كتبان لا لوميير اوضح. nous étions moi et ma mère et moi، كنا الام ديالي وانا complètement ébloui، مندهشين. ma mère dit enfin، قالت اخيرا ta lampe éclaire bien، المصباح اللي عندك، اللامبه اللي عندك تضوي مزيان. الوغ هنا éclair عاوتاني لا لوميير، éclair flamme، champ lexical de la lumière، c'est bon. mais n'y a-t-il pas de danger d'explosion؟ واش هادشي ما ينفجرش هذيك لا لامب؟ des risques d'incendie، خطر ديال انه يوقع حريق. on dit aussi que le pétrole sont très mauvais، نقدروا نقولوا ان هذاك البترول باش كنشعلوا به هذيك لا لامب الريحه ديالو ما زويناش. بزيويه غيسكا تيميدمون، جاوبتها بواحد الطريقه خجوله. je ne crois pas qu'il y ait de danger، ما نظنش انه كاين خطر. plusieurs personnes du quartier se servent maintenant de ces lampes،
بزاف ديال الناس من الحي ديالنا سو سيرف كيستخدموا دابا هاد لي لامب. ال هنا ال شنو تتعوض هاد بليزيور بيرسون. elles en paraissent très satisfaites وكيبان عليهم انهم راضيين على هادوك لي لامب. Vous devriez en acheter une. حتى نتيا خاصك تشري وحده. une هنا كتعوض باش ما نعاودش une lampe. une وحده. La chambre paraît plus accueillante et plus gaie. هنا عندي une personnification هي ماركيتها هنا وكتبان عندنا لا بيرسونيفيكاسيون في لادجيكتيف gay. هذيك لا شامبر غتولي منشرحه. هنا الانشراح ولا لا غيتي اللي هو الفرح صفه من صفات الانسان ماشي المكان. الوغ هنا دخلنا في لا بيرسونيفيكاسيون بلي اكيونت كتستقبل الناس مزيان اي بلو غاي منشرحه الغرفه منشرحه. Oui, répondit ma mère en allongeant les lèvres. Une lampe, certes, éclaire mieux qu'une bougie, mais elle est moins jolie qu'un chandelier de cuivre. Alors لاحظوا معايا هنا راه عندنا جوج ديال لي كومباريزون. قالت لها اون لامب واحد لا لامب لامبا مصباح سيرت بالفعل éclaire mieux qu'une bougie كتضوي mieux. alors هنا mieux que c'est un outil de comparaison كتضوي احسن من الشمعه بصح نيت ولكن الي موان جولي هي اقل جمالا من هذاك الشوندوليي فين تنحطوا الشمع ديال النحاس هذاك الحسكه اللي هضرنا عليها دابا. الوغ عندنا جوج ديال لي زوتي دو كومباريزون mieux que وعندنا moins que. voilà. Sa curiosité tomba. هنا sa curiosité la curiosité ديال من ديال لاله زبيده حيت هي كانت كيوريوز علاش مضويه بزاف قالت لها واش عندك عرس دونك هنا اشبعت فضولها عرفت شنو واقع. Sa curiosité tomba, elle me prit la main, شدات لي اليد ديالي me ramena chez nous ورجعتنا مشينا لا شامبر ديالنا. Elle ne dit plus rien jusqu'à l'arrivée de papa. ما قالت حتى شي كلمه حتى جا الاب اللي هو المعلم عبد السلام. Elle prépara le dîner comme à l'ordinaire وجدات العشاء مثل العاده. وردوا البال لهادكم هادي راه سني با اون كومباريزون ما تخلوهاش تقول بكم. الوغ هنا ماشي نشوفكم نقول راه كومباريزون حتى يكون عندي لو كومباري لو كومبارون مشبه والمشبه به باش نقول راه تشبيه. الوغ هنا عندكم هي مثل العاده. Disposa la petite table ronde, rassembla à portée de sa main les accessoires pour le thé. Donc هنا عندنا une phrase طويله فيها دي فيرغول. قلنا ان الفراز اللي فيها بزاف لي فيرغول كنبدا نشك فيها واش هي غراداسيون ولا انيميراسيون. هنا عندي انيميراسيون لحقاش كنعدد الافعال اللي دارتهم الام. اول حاجه دارتها elle prépare le dîner. ثاني حاجه دارتها il dispose la petite table حطات هذيك لا table ronde الميده الدائريه. وثالث حاجه دارتها elle rassembla à portée de sa main les accessoires. جمعات هذوك les accessoires باش تصيب اتي. Lorsque mon père franchit le seuil de la chambre, je me précipitai pour l'accueillir. فاش دخل الاب ديالي مشيت سبقت باش نستقبله. Sa face devint rayonnante. الوجه ديالو اشرق ولا مشرق مضيء. alors rayonnante ça fait partie de champ lexical ديال la lumière. il اللي هو المعلم عبد السلام il se baissa هبط هزني me saisit sous les aisselles et me souleva وقف وطلع. alors هنا عندي antithèse كتبان عندنا في le verbe se baisser ou se soulever هذا اللي هما متناقضين se baisser se soulever. à la hauteur de son visage هزني رفعني حتى وصلت للوجه ديالو. ما نساوش ان سيدي محمد سي ان انفون دو 6 ans باقي غير صغير يعني غادي يقدر يرفعو يهزو يطلعو حتى الوجه ديالو. il devint lourd. هنا عندي ان ديسكور ديال المعلم عبد السلام. il devint lourd c'est un fidèle ولا ثقيل هذا. c'est bientôt un homme بقى والو يولي راجل. non lui dis-je je serai un homme quand j'aurai une belle barbe. غنولي راجل حتى غتولي عندي une belle barbe. barbe اللي هي الحيه زوينه. à la saison des pastèques في الموسم ديال الباستيك اللي هو الدلاع. j'ai beau me frotter les joues avec leur jus aucun poil ne me pousse. حكيت الحنك ديالي بهذاك العصير لو جو ديال الباستيك ديال الدلاع ولكن ما ناضت ليا حتى شي شعره في وجهي يعني اللحيه. هنا تندخلوا في هذاك المسائل اللي تيامنوا بها حك هذيك على وجهك غينوض لك الصغاب وهذا اللحيه والشعر. الوغ هادشي داخل في لا كولتور ماروكين.
Et c'est encore la saison prochaine. قال لي با حاول هنا عندنا ان ديالوج اونتر المعلم عبد السلام et son fils سيدي محمد. قال لي حاول الموسم القادم. Me dit mon père, peut-être obtiendras-tu quelques résultats. ربما تكون عندك نتيجة. Tu auras alors une belle barbe noire. غيولي عندك واحد لا بيل بارب لحية زوينة وكحلة. Toi papa tu as deux poils blancs à ta barbe. انت بابا عندك جوج شعرات بيضين في اللحية ديالك. Je vois que tu vieillis. كيبان ليا بديتي تشرف. Non, me dit mon père. Là, قال لي الاب ديالي, c'est une simple envie. انا اللي بغيت نخليهم. انا اللي باغي. يعني ماشي حيتاش كبرت. Elles vont mieux avoir une goutte de lait. هنا ردوا معايا البال, عندنا جوج ديال لي فيغور دو ستيل, عندنا ميتافور و كومباريزون. قال لي elles vont mieux avoir une goutte de lait. من الأحسن أن يكون عندك une goutte de lait. قطرة ديال الحليب. الوغ هنا شبه هادوك الشعرات البيضين بالقطرة ديال الحليب. دونك دخلنا في لا ميتافور حيت ما عندناش الأوتي الأداة. Elles vont mieux avoir une goutte de lait dans ses poils de barbe qu'une figue ou une grappe de raisin le bout du nez. من الأحسن يكون عندك هادوك جوج قطرات ديال الحليب ولا يكون عندك هذيك mieux que دخلتني في لا كومباريزون. احسن من هادوك يكون عندك فيغ اللي هي تين او اون غراب دو سيزون ولا عنقود ديال العنب في النيف ديالك. هنا تيهضر على دوك الناس اللي تيكون عندهم فوق من نيفهم دوك الحبوبه الكبيره ولا نيف فوق نيف. alors هنا c'est une comparaison. Cette remarque provoqua chez moi de grands éclats de rire. هاد الرمارك هاد الهضره اللي قال هو اثارت فيا de grands éclats de rire. لينا عندي hyperbole تكلعطه بالضحك. Le dîner était délicieux. هذاك le dîner اللي وجدت الام était délicieux. كان لذيذ. Un mets que je préférais entre tout. واحد الطبق اللي كنفضلو ما بين بزاف. Des pieds de mouton au pois chiche. الكرعين بوا شيش اللي هو الحمص. Nous mangeâmes copieusement. أكلنا بنهم كلاو مزيان. La table débarrassée. طابلة هزات. Ma mère nous servait du thé à la menthe. عطاتنا الأم اللي هي لاله زبيدة أتاي بالنعناع لامونت نعناع. Et parla du menu événement de la journée. هنا c'est une habitude. عادة عند لاله زبيدة أن المعلم عبد السلام فاش تيجي لو سوار تتعاود ليه داكشي اللي وقع في النهار كامل. alors داكشي اللي وقع في هذا النهار هذا عندها هو لا لامب à pétrole. الحاجة المميزة. Mon père sirotait son thé. Pardon. Voilà. Mon père, mon père sirotait son thé et répondait rarement. كيشرب في اتاي ديالو وتجاوب rarement. هنا كيبان l'indifférence, عدم المبالاة. تجاوب نادرا. La lumière baissa une seconde. الضوء نقص واحد شوية. Ma mère moucha la bougie avec une paire de ciseaux rouillés. alors هنا ديك العاده ديال ان الناس اللي كان عندهم الشمع قبل كانت الشمعه فاش كتبان يهبط فيها الضوء كتبان نقصات في الضوء ديالها يضربوها بمقص. هذاك اللهب ديالها يديروا ليه مقص بحال غيقطعوه وتيرجع هذاك الضوء. الناس القدام راه عارفين هذه المساله. دونك هنا قال لك لا لوميير بيسا اون سكوند. ما مير موشا لا بوجي افيك اون بير دو سيزو. واحد السيزو مقص مصدي غويي. elle en profita. elle يعني لا مامون en profita. استغلت هذا الشيء اللي وقع دابا ديال الضوء نقص. en profita pour déclarer que les bougies devenaient de moindre qualité. وقالت ان لي بوجي ولات الكاليتي ديالهم النوعيه ديالهم ناقصه رديئه. qu'il en fallait une tous les 3 jours. وكيخصنا وحده في كل 3 ايام. et que la pièce paraissait lugubre. وحتى لا بيس الغرفه كتبان paraissait lugubre اللي هي triste حزينه. alors هنا عندي une personnification لحقاش الحزن من الصفات ديال الانسان وخديت هاد الصفه وعطيتها للغرفه. دونك personnification avec toutes ces ombres. lugubre علاش لحقاش فيها بزاف ديال الظل الخيالات qui s'amassaient dans les angles اللي كيتجمعوا في الزوايا. tous les gens bien كاع الناس اللي مزيانين s'éclairent au pétrole. ولاو تيضويو دابا بالبترول يعني لا لامب ا بترول. دي تيل بور كونكلور. الوغ هنا عندنا لي زارغومون اللي عطات لاله زبيده. حيت بعض المرات في امتحانات يقول لك اعطيني لي زارغومون دوني
par لاله زبيده اللي عطاتهم لاله زبيده pour convaincre باش تقنع راجلها انه يشري هذيك لا لامب ا بترول. دونك البروميير ارغومون اللي هو لي بوجي devenus de moindre qualité. ها هي. دوزيام ارغومون انه ولينا تنشريو يعني اون كونسوم بوكو كنكونسوميو بزاف لي بوجي وحده في كل 3 ايام. و troisième argument هو لا بيس كتبقى تبان لي ليبر مع هادوك لي زومبر. والارغومون الاخير هو ان تو لي جون بيان كاع الناس اللي مزيانين يعني بحال هادوك الناس اللي ما عندهمش لا لامب راهم مزيانينش. تو لي جون بيان سي كلير او بترول. Alors ces propos laissaient mon père dans une indifférence totale. Alors انا دائما تنهضر على الانديفيرونس. ها هي il répondait rarement كيجاوب نادرا. خلات الاب ديالي في واحد لا مبالاة توتال تامه. Mes yeux brillaient de curiosité. هنا شكون تيهضر هو سيدي محمد قال لك mes yeux العينين ديولي بريي كيبريو بالكيوريوزيتي بالفضول. الفضول كيتسنى باه شنو غادي يقول. J'attendais son verdict. كنتسنى لو فيردي c'est-à-dire le jugement. الحكم ديالو شنو غايقول من بعد هادشي اللي قالت لاله زبيده. J'admirais intérieurement l'habileté de ma mère. عجبني هذاك الذكاء والدهاء ديال الام ديالي كيفاش جبدات الموضوع. Je fus déçu ولكن خاب ظني. علاش خاب ظنو؟ لحقاش سون كومونتير الاب ما دار حتى شي تعليق. مون بير سو بريبارا بور دورمير. الاب مشى وجد باغي ينعس ما دواش. جو غاني مون لي نمشي للسرير ديالي. جو ريفي سيت نوي دون بيل فلام بلانش. حلمت. حنا كنعرفوا انه سيدي محمد سي ان ريفور انفون ريفور حالم كيحلم بزاف. جو ريفي سيت نوي دون بيل فلام. حلمت بواحد لا فلام بلانش que je réussis à tenir prisonnière اللي شديتها وحبستها فاش dans mon cabochon de verre. هذاك لو كابوشون اللي كانت عطاتو ليه رحمه taillé en diamant. taillé en diamant يعني على شكل ديامون. دونك هنا عندنا منحوت بحال الديامون. في بلاصه ما يقول منحوت بحال الديامون قال لك taillé en diamant. دونك سي une métaphore. شبه هذاك لو كابوشون بلو ديامون اللي هو une pierre précieuse حجر نادر وثمين. يعني عندي لا ميتافور. Le lendemain, à mon retour du مسيد الغد فاش رجعت من المسيد يعني ليكول كورانيك المدرسة القرآنية pour le déjeuner الغداء. Je sautais de joie et de surprise. هنا عندنا le sentiment de la joie et de la surprise. نقصد من الفرحة ومن la surprise المفاجأة lorsque je découvris accroché au mur de notre chambre. شفت معلق في الحيط ديال لا شامبر ديالنا بيان او سونتر في المركز ديالها في الوسط ديالها une lampe à pétrole identique à celle de notre voisine. Alors identique à هذا c'est un outil de comparaison. donc عندي comparaison يعني شبيهة لتلك التي تملكها الجارة اللي هي فاطمه البزيويه. لو ماتان دريس لو تينيو هاد البيرسوناج هذا راه الناس اللي مازال ما عندهم شادينش لي بيرسوناج يمشيو لا فيديو اللي فيها لي بيرسوناج. دونك دريس لو تينيو سي ان ابرونتي متعلم عند المعلم عبد السلام. لو ماتان دريس لو تينيو اون فونون شيرشي لو كوفان جاي يقلب على ديك القفه لو كوفان بور لي بروفيزيون هو اللي تيجيب التقضيه ديال النهار. لافي توندو ا ما مير عطاتو هذيك الكوفان. Elle avait fait omelette en outre d'une bouteille de pétrole et d'un entonnoir. Alors ولاو تا هما دابا تيشريو بوتاي قرعه ديال البترول لحقاش ولات عندهم اون لامب ا بترول و ان انطونوار. الوغ وصلنا للنهايه ديال لا فيديو ديالنا. نتمنى تكونوا استفدتوا. شكرا على المتابعه والى اللقاء.